مرحبا يا جماعة، أنا شادي، حياتي تعيسة وحزينة، ما معي غير هالزجاجة المي، عفوا زجاجة مي. أنا وحيد وكئيب وحياتي كلها حزن وأبيض وأسود. يا زلمة حط الفلتر مشان نعرف نحزن. ايه المهم عم بحكي لكم ضلت حياتي حزينة واتعذب وابيض واسود لبين ما دورت على التيك توك وطلعت لي هاي. هدي يا baby هدي، معلش اشرب. الو يا جماعة، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيفكم؟ اكيد مشتاقين لي، اكيد من دون نقاش مشتاقين لي. اليوم موضوعنا عن هدي. لا لا لا، مش هدي حدا. اليوم موضوعنا عن هدي يا baby، عشان ما يطلع شخص من اول موضوع يبرك يتفهم يكون راسه مربع جد اثنين شبان بحب الباميه، يبرك يقول لي إيه ما هي الغنية صار لها سنتين. بعرف صار لها سنتين، بس انا هلا اللي عرفتها يعني، او بالاصح هلا اللي طلعت لي على التيك توك. كنت قاعد عم بقلب التيك توك واستفزتني، قلت لازم اعمل عنها فيديو. انا قبل سنتين ما كنت YouTuber، هلا صرت YouTuber، هلا لازم احكي عنها. لهيك خلينا نصلي على النبي وحط like هيك حلو مشان تشجعني، ونزل علق تعليق ما بقسم ما يكون حلو، المهم علق يعني. ايه صلي ركعتين ربك وكب الزباله. بعرفك صار لها اسبوعين الحجة عم تقول لك كب الزباله وما عم تكبها انت. كب الزباله. لحظة لحظة، قبل ما نبلش بشيء طاول يعني، شو مشان الصورة المصغرة تبعت الغنية؟ يعني wow، على قولة نارين بيوتي، wow. شو يعني؟ شو هالصورة الحالقة خارقة متفجرة من 2005؟ يعني حاطة جنبك عود وابصر شو هاي الصورة مصغرة بحياتك، هاي مشان اغنية. بعدين ليش فهمنا عندك شفتير، فهمنا. يعني في مثل بقول لك المكتوب مبين من عنوانه. يعني اول اغنية مسك نظارات، في شغلات عم تلمع بايدها وبجسمها كلها، شو هن ما بتعرف، الاظافير، الحية، لبسها، في شيء عم يلمع، مو ما عم يلمع. خلينا نكمل نشوف. wow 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 wow، يعني استوديو الغنية شيء خرافي. ومركبت لي هدول الصور اللي بلفوا على بعضهم من 2 ونص من 2002 لما انا ولدت، شيء خرافي، شيء خرافي. بعدين لحظة، كان ال chroma اللي مركبتيه فيها شيء، حتى يعني لابسه اخضر ولا شو وضعك؟ انه حتى بالفستان اللي انت لبستيه في اماكن رايحة يعني مشوشة. حدا شايف مثلي؟ انه معناتها وينك؟ يا الخلفية ازرق ولابسه ازرق، يا الخلفية اخضر ولابسه شيء له لون اخضر، يعني واحدة من التنتين. بس خلينا نكمل، احنا قلنا في الاغاني والاحاسيس، ما بدنا نتمسخ على الاستديو. هي اليف، هي اليف، صحيح الله هي محذوفة قناتها وكلها على بعضها مش موجودة على اليوتيوب، بس كانت موجودة وكانت عم تعطينا اغاني هدي يا baby يعني. هدي يا baby هدي معلش اشرب فانتا بيبسي معلش، هدي يا baby. ها بما انه طلعت انية البيبسي وانية البيبسي كمان مموهة، معناتها الخلفية اللي وراها زرقاء، لهيك لما بتحط ايش كان اسمه، راح احط لكم فيديو. هذا الفيديو راح اورجيك كيف تسوي هاي الحركة دقيقة واحدة بس. نفعل هذا الخيار وبنختار لون الورق الموجود عندنا عشان يسحب اللون هذا من الفيديو، بعدين بنكبس على play وبنحضر. لما بتحط شيل ال chroma على لون خلفية، كل شيء فيه بالفيديو لونه اخضر، او مثلا اذا حاطط الخلفية زرقاء كل شيء لونه ازرق بروح، لهيك رايح حتى البيبسي معها ما شاء الله. هدي معلش اشرب فانتا بيبسي معلش. اعلان لشركة بيبسي فانتا، يعني دافعينك ولا شو؟ بس ما بظن ما بيدفعوا لاشكال مثل حكايتك عن جد. شو ام هالقرف هذا؟ شو بي؟ كفاية baby وكفاية baby. لحظة، شو ام شو ام هالدقة هاي؟ يعني انا شو عم بدق على الهواء ولا شو؟ بالمونتاج ما عارف يحطوا لك دربكة على الهواء تدق عليها ولا شو هي الأمة؟ انه هيك حط دربكة على الآلية بالمونتاج مشان نفهم انه على اساس عم دقي على دربكة. ضحك علينا يا اخي، العبي على اعاصبي لك، العبي على المونتاج يا اخي. هدي يا baby شوية. يعني عن جد ومن منبري هاد بحب اقول لك الله يكسر ايديك على الغنية، كلمات بتخري. مين شجعك؟ الله لا يوفق كل واحد شجعك وقال لك قومي غني، الله لا يوفق كل واحد قال لك غني صوتك حلو يعني. وشو رقصة هي التهاب المفاصل هيك يعني؟ شو التهاب هي؟ التهاب المفاصل، رقصة الجربانين هي اللي بيفركوا حالهم. شو عم بصير معك؟ شو هي هيك؟ رقصة الايده مكسورة. شو وش في؟ يعني شو هالرقصة؟ حدثي من حالك، يعني مالك قاعدة بالعرس قدام ختارة عم ترقصي بده يخطبوك لابنهم، لا نحن هون ما حدا حيخطبك، أكثر من هنالك ندفع لك، يعني من الأخير نبزق عليك. بيبسي معلش، هدي يا baby هدي معلش، اشرب فانتا بيبسي معلش. ما بدي أهدي، ما بدي أهدي، استفزتني، ما بدي، بطلت أهدي، بطلت أهدي. انت زي اختنا، استمري، برافو، بنحبك. معلش يا baby كده مرفوض، دمه ثقيل وفكره حرقوق. معلش معلش يا baby كده مرفوض، دمه ثقيل وفكره حرقوق. معلش baby الله ياخدك، الله ياخدك، دمه ثقيل، والله انت دمك ثقيل، ما اسال الا من دمك الا دم هداك تبع اختنا. هي اختنا اذا ما عجبك، ها اختنا يا اختنا. ايوه الله ياخذني، عن جد الله ياخذني. صورت كل هالشي والمايك مو موصول. بس علي الطلاق من ام عصام مرت الاب عصام ما بعيد. خلص اسمعوا الصوت بجودة ما يمني. ما ايش ارجع اعيد كل هالتصوير؟ طلعت روحي يا زلمه، تستاهل مشان تعرف تحكي على اختنا. انت اب اختنا بدي انعل. اللهم اني صائم واللهم اني باليوتيوب ما بدي يشرقوني علامة خاصة، لكن انا على ابو لك. اشرب فانتا بيبسي معلش، وهدي يا baby هدي معلش، اشرب فانتا بيبسي معلش. رقصة ايدي مكسورة، شوفوني مع بحسن حركة، شو عم بصير معك؟ اليف بحياة امك لا تفكري، يعني هلا الحمد لله انحذفت قناتك على اليوتيوب، لانه لو ما محذوفة لا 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 وينك؟ اضل كنها اسويك محتواي، كنها اضل انزل عليك اذا هيك محتواك، يعني وكل شيء لحال، والاستديو ال chroma اللي عم بتصوري فيها، والمونتاج خرافي، مونتاج خرافي. يعني انا اذا بضل 1000 سنة، 1000 سنة ما بحسن اعمل مثل مونتاجك، خاصة انه مطالعة التنتين منك جنب بعض. برافو، يعني عن جد انا ما بعرف اطالع، اذا بدي اطالع هيك شخصين مني جنب بعض يمكن اضل سنة فيها. لانه غبي مو مثل اختنا، خلاص انت ما دخلها. عن جد يمكن اضل سنة فيها، انه هيك هيك يمكن اضل سنة فيها، انا ما بعرف يعني. ليك يا جماعة وبس هون كل سنة فيديو، ما بدي اقول لكم اعطوني رايكم بالتعليقات باغنية اليف، بزقوا بالتعليقات يا شباب، بزقوا خلص خذوا حريتكم، وانطرونا بالفيديو الجاي. وما احبكم، ما اريدك. عفوا انه عم بجرب اذا اجاني هدايا مثل ها انه ايش اساوي، تمام؟